أنت سعيد بالعودة، ولكن لست سعيدا تماما لأنك خرجت مبكرا من كأس إفريقيا بعد هزيمتين وتعادل. طبعا سعيد بالعودة هنا لا محالة، ولعب ضد برشلونة لأن مباراة كبيرة جدا، ولكنني تعيس للخروج الذي كان مبكرا في كأس إفريقيا. أعتقد أن لعبنا قدمنا مستوى محترما، ولكن لم نتمكن من المرور إلى الدور الأول. في أي حالة نفسانية تشعر بنفسك الآن لأنك قادم من كأس إفريقيا؟ هل أنت محبط أم هل أنت منتعش أو هل أنت سعيد للعودة إلى اللعب؟ لا، بالنسبة لي أنا كأس أفريقيا ورائي الآن وانتهى أمرها. ألا أفكر في المستقبل الآن، وأفكر في زملائي، وأفكر في فريقي الذي رجعت إليه. هذا المهم بالنسبة لي. لابد أن نمر لشيء آخر. أنا أول واحد محبط من خروج فريقي من الدور الأول من الكان، ولكني سعيد بالعودة ولدي مباراة كثيرة، لدي مباريات كثيرة أمامي سأكسبها. لقد لعبت بعض المباريات قبل أن تذهب مع الفريق الجزائري تحت إمرة أرنستو فالفيردي. ما الذي غيره هذا الرجل لكي يكسب 8 مباريات ولا يخسر إلا مباراتين فقط؟ أنت تعرف أن لكل مدرب طريقته في اللعب، ومدربنا هذا الأمور تمشي معه على أحسن ما يرام، وأنا سعيد لذلك. والذي تغير خاصة هو مستوى الضغط، لأننا أصبحنا نضغط متقدمين، نضغط ضغطا عاليا. كنا نلعب في منطقتنا وننتظر المهاجم، ننتظر الخصم أن يأتينا. الآن تغيرت هذه الأمور، ثم أن أضفنا شيئا من النجاعة والقوة والصلابة في التعامل مع المنافسين. هذا هو الفارق الذي أتى به هذا المدرب. نحن الآن فريق آخر، اقتربنا من فرق المجموعة، وهذا أمر جيد، ونتمنى أن نكمل الجزء الثاني بقوة. هنالك عنصر آخر مهم جدا ضد برشلونة، امتلاك الكرة. هذا سيكون صعب جدا عليكم. أنت تعرف برشلونة أعتقد أنه 300 مباراة متتالية وهم يمتلكون الكرة. إذا نحن نعرف أن الأمور ستكون معقدة، ولكن لدينا فريق يريد أن يلعب كرة قدم وسنتقدم، ونحن أمام أحسن لاعبين في العالم وأسماء كبيرة جدا. برشلونة هو المرجعية العالمية، وسنحاول أن نلعب مثلهم، سنحاول أن ننقل لعبهم إلينا، سنحاول أن نسعد مشاهدينا ومشجعينا. ولا تنسى أن برشلونة كلما جاء إلى هنا تلقى بعض الصعوبات، وسجلنا أهداف أيضا، وسنحاول أن نسعد مشاهدينا مثل ما قلت لك. مباراة كان بودي أن تلعب، أكيد كان بودي أن ألعب، ولكن الأمور سأنتظر وسوف يأتي وقتها ألعب. لحظة فقط، هناك سؤال جاء قادم من الاستوديو. طبعا ليس سؤال جمال بقدر ما كان عليك أن تفرح كثيرا. يوسف كان محبط وهو يأتي من جنوب أفريقيا على اعتبار أن الفريق الذي تزعم من مجموعة كوت ديفوار خرج اليوم من الدور الربع النهائي، خسر بهدفين مقابل هدف واحد، ربما قد يخفف نوعا ما من إحباط سفيان. هنالك سؤال وهنالك خبر جاء حالا أن كوت ديفوار خرج من المسابقة. أنا فوجئت بهذه النتيجة، لم أنتظر أبدا أن يخسر كوت ديفوار. وهناك الآن تعرف أن في كأس أفريقيا كل شيء ممكن. المرة الفارطة زامبي هو الذي فاز بالمسابقة، والآن كوت ديفوار يخرج من الربع النهائي. هذا يدل على أن اللعب في أفريقيا يصبح أصعب فأصعب، وكرة القدم أصبحت قوية في أفريقيا، ولا تعرف أبدا من سيكسب قبل المباراة. Merci beaucoup. شكرا جزيلا سفيان.